برضه اكل الكلاب اهو، كله جمله. رجعت لكم تاني، دي اكل الكلاب اهو، واكل قطط، واسعار كلها تعتبر جمله اهو. حلات كلها، وادي سلاسل والاطواق بتاعت الكلاب والقطط واللعب بتاعت القطط وكله، كل الحاجات. ودي حاجات تخص العصافير برضه. كل دي دخلت السوق، قصع عصافير كلها برضه، الجمله كلها. هو الكلبين دول نوعهم ايه؟ اه بيور. الفرق الواحد بكام؟ واحد انت لسه شاريهم؟ الله يسعدك يا رب.